les jeunes. عملنا معناها parcours باهيه في النخبه، نلقاوك سنة تطلع هكا tu rejoins seniors معناها. والله bon، الحمد لله، عملنا parcours مع les jeunes، تبارك الله، parcours باهي، surtout عملناه مع النخبه، مع l'élite. تبقى donc انا ال rôle نتاعي سنة باش يكون اكثر منه encadrement اكثر من rôle technique. donc عندنا l'entraîneur qui باش côté technique، tactique et tout. donc انا باش اكثر منه l'encadrement، surtout تاع les jeunes joueurs هذوما اللي نلقاهم توا مع ال première équipe، خاطر ماك تعرف l'intégration تاع الصغار هذوما. تو كي تشوف في Club Africain تلقى جوارات في الاولمبيك وبين junior اولمبيك، عندنا presque 10 internationaux. من بعد تجي تقول وين ولاد ال club؟ donc المشكلة فما الحلقة الفارغة اللي هي l'intégration، كيفاش تدخل وليد صغير في ال niveau هذا وكيفاش ينجم بعد يلقى بلاصته مع ال première équipe. donc باش نحاولوا نخدموا على ال rôle هذاك وربي يوفقنا. bon، اليوم نشوفوا stage هكا نتاع ال club معناها ب deux adjoints، معناها كيفاش توزيع les tâches بيناتك انت وبينات ماهر؟ انت على شنو تخدم وهو على شنو يخدم؟ والله les tâches متفاهمين فيها، نتقابلوا ديما، نعملوا réunion technique قبل مع المدرب، قبل séance d'entraînement بساعه، ونحضروا les séances d'entraînement تاعنا ونقسموا les tâches، كل واحد ياخذ ال tâche نتاعو، ونحاولوا ديما فما تكامل بين ال staff كامل de façon باش ننجحوا séance d'entraînement، وهذاك ال but نتاع كل séance لازمها تنجح. اليوم ال programme تاع ال club ما تراش، سامحني، معناها بدينا retard شوية ال préparation. donc ماك تعرف انت saison يقول لك فما moyenne نتاع 6 semaines هكا نتاع préparation باش نجم تدخل saison. est-ce que récupérable معناها؟ اكيد récupérable، خاطر تو déjà بدينا ب les points les plus importants اللي نسحقوا لهم. donc بالنسبة ل 5 semaines راهو ينجموا، voilà، faisable، تنجم تخلط وتبدا l'équipe نتاعك حاضره ان شاء الله. غدوه الحاجة يظهر لي فما test physique للملاعبيه. غدوه on a un test physique، donc باش نحضروا به، باش من بعد كي نبداو نخدموا ندخلوا نخدموا un travail groupe de niveau. donc باش نقسموا ال groupe من بعد ال test هذا تولي groupe de niveau، باش كل واحد يحاول، خاطر ال marge de progression تاع joueur مش كيف كيف. donc وقت تاخذ جوارات تعمل لهم test كيما هذا، باش بعد تحط كل واحد suivant ال physique اللي عنده، باش ينجم يخدم وينجم يقدم في ال groupe اللي باش قاعد يخدم فيه ان شاء الله. عاش. يعيش.